لداخل، دير j'aime على la page، تولي membre معنا. On a des espaces pour faire les. Alors. السلام عليكم. اليوم النهار تاع اليوم كان ما شاء الله bonne ambiance كيما العاده. Bon, les jours اللي فات انا ما جيتش première fois، mais apparemment الناس عجبهم الحال، عجبتهم l'idée تاع الناس الخير هذه. ان شاء الله كيما يقول لك الناس اللي شافونا يجوا معنا باش يجوا يمدوا لنا كيما يقول لك. Pourtant c'était un vendredi، بصح ما شاء الله y a un monde fou مخلط. كاين ناس ما عرفوش جاو سقساونا، ما يعرفوش même pas واش معناتها كلمة ناس الخير. الحاجة اللي عجبتهم واللي vraiment les a attirés, c'est parce que تلمينا، c'est pas une association، تلمينا في page تاع انترنت. Ça vraiment حاجة كامل نخلعو فيها. بريطة يا جماعة، هي دا حبيب رضا. أولا ماشي ممثل فقط، مناضل أولا. Condamné à mort. Alors شوف، condamné à mort deux fois. Bon ما نهضروش على الشهداء هكذا. هذا son frère شهيد. مجيد شهيد. Il a 22 ans. 22 ans. Il y a deux photos. انا عندي تاع شكون؟ مع عبد الرحمن عايشي. هيا هاي le dépliant تاع les كنت تروح للحبس، كنت راح تروح للحبس فهمتي ياك هكذا. هذا احنا نقولوا له طه العميري، احنا ما نعرفوش بسطمشي، احنا نعرفوا طه العميري. هذا اولا militant، كيف كيف militant و jeune militant. انا سبقته في ال militantisme على كل حال. ايه سبقتك بعدي. La journée جات شابه، ال message تاعنا لحقناه للناس، تما عرفناهم بناس الخير شنو هي. ومازلنا 12 يوم تاع خماش تاع يزيدوا يجونا ان شاء الله، وحنا من جهتنا y aura pas de problème، on va les orienter. هذا هو خونا لطفي رؤوف شكرا بزاف على المبادرة الحسنة اللي قام بها، يعني والمجهودات الجبارة هذه اللي يقوم بها، شكره جزيل الشكر، وشكروا خونا غامع شوات. هذا تاع بوبلان، هذا جا، هذا عطانا promesse، جا مازال يا ناس ما جاش. لا غير ما عندي ما نقول، حتى le mot ما تصيبش واش تقول، جازت extra، vraiment extra. انا مع خونا رفيق ناس الخير الجزائر si sans oublier. Sans oublier. Journée excellente. Plus que excellente. Génial. يعطيكم الصحة اخويا.